غادي لداري الجديده. المهم لقيتوني، يلاه دابا غادي نسيق اختي الدار. راكم نتوما غنكون دابا، شوفوا، انا غنسيق الدار وانا مازال ما صورتها لكمش، فهمتوا؟ يعني انا باقا ما صورت لكمش الدار، نتوما غادي تكونوا شفتوا الدار بعدا ونكون درت لكم تويره في الدار. انا مازال ما صورت لكمش، ندير لكم دوره في الدار. دابا غادي نسيقوا. بغيت نوريكم بعدا، اجي نوريكم شنو شريت. هانتوما البنات، خديت ال matériel. بلاتي بلاتي بلاتي، هادو ما عرفتش كيديروا. فينكم؟ فينكم اختي؟ هادو بداو لي بالبالكو. حيدي حيدي. صباح النور. ماما بدات بالبالكو البنات. ايوا شنو؟ كتشطب البالكو هو الاول. ماما ماما، قولي لي ماما بلا كذوب. لا، زوينه بالله فيها. الراحه، مرتاحه. المهم ماما راها في البالكون. دابا ما عرفونا لا في تازا ولا غير تازا. الدار وين الدار؟ الدار فين؟ الله اعلم. المهم انا نحط دابا هذا الشيء ديالي بعدا ياكم، وانا غادي نوريكم شنو خديت. عاين فين راكم؟ لا ماما ماما، سمعي، ما نديروش دابا الماء هو الاول ياك، غنشطبو ونمسحو الغبابر. غير سمعيني، فهميني، باش ما تعجلناش الدنيا عمر بالغبره. سمعي، غادي غنشطب هاد الغبرة كاملة هي الاولى ياك. ماما هبطت تطلب واحد السطر. المهم ها نتوما اختي، دابا غادي نحاول انني ندير الحيوط. البنات غنقبلوا عليا على هاد التصوير اللي غادي ندير لكم. المهم انا في الدوش كنضرب هاد الشيء باش نمسحو مزيان باش يخرج لي الزليج كيدير بحال هكا. ها نتوما اختي، غادي ندور عليه كامل حتى هاد الجهة هادي باش تكون طويلة. ماما بصح، ايوا طلعي لنا ديك البسطه هكا. والمهم البنات، اول حاجة بديت بهاد بيت النعاس اختي، كنمسح في الحيوطه وكنقاد كل حاجة، كنصاوبها مزيان مزيان وكنمسح، راكم عارفين. واخا الصراحة لدابا مازال ما تريقلاتش الدار 100%، يلاه رحنا كنجمعوا. صراحة شوفوا، بغيت نقول لكم انه سبحان الله العلي العظيم، انه ربي عطاني واحد الجهد لا اله الا الله. هاتو تخيلوا، قلبت على الدار وجيت ومشيت كاتبت ورهنت وزيت الرحيل وجمعت، وهذا الشيء كله البنات ظرف نهار. تخيلوا نهار تكاتبت، جمعت الرحيل، هزيت الرحيل جبتو لهنايا للدار. يعني سبحانك يا جليل، سبحانك يا جليل، ربي عطاني واحد القوة والحمد لله. كانت معايا صباح كتعاونني، كانت معايا فاتحة، فدوى، بابا محمد خويا، يعني سبحان الله العظيم، سبحان الله. وخلاص جبت واحد الدراري اللي كانوا هما اللي تكلفوا لي بالرحيل وداك الشيء. المهم هنا كيف ما كتشوفوا راني مشيت للصاله، وتبارك الله الصاله كبيرة، وكنفكر كنقول يا يما كي غيجوني السدادر هنايا، والصالون كبير بزاف تبارك الله وعريض، فهمتوا؟ ان شاء الله مع الوقت باذن الله غنحاول انني نبدل حتى الصالون. ها نتوما شوفوا كيفاش غنبدل سديدرات، نبدل بيت النعاس بعدا ضروري خصو يتبدل. شوفوا بيت النعاس اول حاجة غادي نبدلها ان شاء الله هو بيت النعاس، ما الصالون راه جا هذاك. ايوا يا صباح يا صباح، شنو راكي كديري؟ راني كاع اختي كنحكوا الطواليطات باش نجلسوا. هاكا برافو. الميكرو حنا درنا مع درنا الو وزدنا هاد produit عاوتاني ضروري. مازال. جلسنا وغنزيدو نحكوها عاوتاني، فهمتي؟ راه باقي شي اخرى. خصني ندير لها داك. ايه، ال rideau. ال rideau. ال rideau زوين داكشي. يا طريقتي لو تخلي عندك زوينة واعرة واعرة. امين يا ربي، امين امين يا ربي امين. وكبيره تبارك الله ما شاء الله. انتم البنات ما شاء الله كبيرة كبيرة. عرفتو كنت كنقيل كنضرب الحساب الا درت شي مناسبة ولا شي حاجة ولا زعما ما غاديش تقدني الدار، والدار صغيرة وداك الشيء. ما شاء الله هذه كبيرة، اي مناسبة درتي ما شاء الله تقدك، يعني تبارك الله ما شاء الله. ماما ماما اللي ضربه على البالكو. ماما مشات direct لل balcon. عجبك ماما ال balcon؟ ماما مشات direct لل balcon. المهم oui الينا الينا، فين غاديين دابا؟ الدار ديالنا جديدة. ان شاء الله اول مرة الينا غتشوف الدار. البنات دابا عرفتوا شنو؟ كيسولوني الناس، كيقولوا لي الناس اللي كنعرفوا l'entourage ديالي وداكشي، كيقولوا لي منى فين سكنتي؟ شي كنقول له البحر، شي كنقول له القوت، شي كنقول له المسيرة. ما كنعطيش راس الخيط عاد ما يمكنش. راسي المحب. لا، الله اكبر، الله اكبر، صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا ارض بلادي، ارضك سبحة حرة، مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء، ومرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. مسيرة. لا، الله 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 الله، مسيرة أم شعب. صافي، سمحي لي، انا ما كنعرفش. بسلامة. دابا انا ملي غنكون ماشية لداري، دابا الطريق ديال داري، ملي غنكون ماشية للدار غادي تبقاو تشوفوني كنهضر معاكم في الطوموبيل بحال هكا، ما غاديش تشوفوني فين غادا، شاده الشرق ولا الشمال، اليمين ولا الجنوب، ما نعرف. المهم انا نبقى نهضر معاكم هكا تنوصل للدار. bye bye. شوفوا هذه راها ناشطة طالعه في الدروج، يلاه سير وشوفي دابا دغيا دغيا كتوصلي. ها هي صافي تما، عيني عيني عيني. سير حيدي حيدي خلاتي. هذه ديال شالي مليات، شالي مليات الينا باش الدار سخونة ياك؟ شالي من تما. الينا الدار سخونة. مسيق تا بيتك مسيق، والله الا مسيق. نوضي نوضي نوضي. كبيده جمعنا، سيقنا الدار، رجلنا، ودابا اختي غادي نفطروا، اختي غادي نفطروا ياكم. هذه الاولى غادي ناكلو عاد نجيو نكملوا داكشي اللي بقى خاص يتكمل نكملوه. بواحد المناسبة لقيت les commentaires كتقولي لي منى اللون ديال الدار، انا والله الا ارتحيت في داك اللوينات عجبوني. صبوحه حيت حبيبتي مشمشه. عرفتوا الدار مشمشه ومضويه لواحد الدرجة impossible impossible. عرفتوا الضو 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 بلا ما تشعلي الضواوي كيفاش كيكون الضو منين كتحل السراجم ديال الدار، الدار مشمشه. فريجه. فريجه وكتحسي بها في الراحة. انا راه ماشي ما بغيتش نوري داري زعما شي حاجة، انا بغيت نعيش الخصوصية ديالي، واش فهمتوا؟ بغيت ندخل داري انا الموس واه جبتيه. ايه باني عادي. واه. بغيت نخلي داك شوية ديال الخصوصية. انا الا تعقلوا شحال هادي كنت كنبين داري، انا كنهضر لكم هادشي على 2000 ملي كنت في جنان البرد، عشتوا المشاكل اللي كانوا كيوقعوا لي بزاف. الناس ما كنعرفهمش كيجيو عندي وانا ما كنعرفهمش وكيكون موراهم مشاكل، واش فهمتوا؟ داكشي علاش قلت انا خليني نرتاح دابا وبغيت نخدم على راسي ونرتاح. اويلي من هادو جهلو. كيجوني les messages بسميتو خيتي واحد كويز اتي صرداتو لي فرح. زوينة خليتي. يعطيها فرح الله، سيري يا فرح، الله يعطيك شي قبر في الجنة ان شاء الله. امين. وحق شتي الله الصحبة. العظيم غزاله اختي، ما مخلياك الصحبة. حتى شي حاجة. شتي بزاف الصحبة. عليك. اي حاجة. هاتاي هو التالي عندنا البنات ما كنشريوش ما كان ها الزهر ها فليو ها ديال زعيتره ها ديال يعني جميع الانواع ديال اتاي. الله يعطيها ما كتمنى. امين اختي، ماشي غير اتاي الصراحة كلشي. كلشي. مسكينة. جايبه داكشي لك العطريه، جايبه لك كلشي. كلشي. الله يعطيها الستر والنصر، الله يبعد عليها ولاد الحرام. هذه هي الصحبة اللي شتي انا فرح، شوفي فرح يا ما صيفطوا لها ميساجات، يا ما بغاو يشريو السلوكه، يا شحال هادي كنهضر لك. فرح واحد العشرة انا وياها، انسانه ناضجة واعية فاهمه. شوفي صباح كتحماق على هادي. انا كنموت على فيتال. فيتال. حتى دارنا عندنا فيتال، والله الا. كتحماق عليها، كنمشيو عرفتي نضاو من الرجال. البنات الفرامج ها هو في الثلاجة. انواع والاشكال. هيا سير. الفرماج. وريها وريها في الثلاجه. بلا ما نوريك. وقسما بالله ما كنديوها حتى ما فيه. كنجبدوش صلاح نسي، ما كنجبدو فرماج، ما كنجبدوش جبن، والو. ما كن كاشير كلشي موجود. كتعجبني الزبيده بالخبز والزويتينات. الزيتون اللي ما عندناش الكحل. دابا نجيبوه. يسهل. نشرملوه. جيبي وانا نشرب. خصنا oui الشرميله كندير ديالي. له زعيتره وندير له الثومه ونصايب له. شبيت. كندير بحال هادو بحال هادي، خيزو كيكون من الاخر فيه وداك الشيء واعر. صبروا البنات، صباح قال لك اسيدي الزيتون. ما كنشرملك والله ما تبقي تاخديه، ما تعرفوش. اختي. انتظرنا كيشرملوه. جيبي فرماج. شنو غنجيب؟ لا تاخذيها الزبدة، انا ما خصني فرماج. باغا نتينا نجيب لك. انا درت شوية الجبن. عرفتي؟ Attention. ما ناكلوش. تهنيت انت، كنت ملي كنقول لك شي tension طالع لي دابا. وين عرفتي دابا لاحظتي واحد الحاجة، حتى الينا ما بقيناش كنديروه لها. احسن. ولكن خصها ماما ولا. لا لا، ولا كنجيبو. الا خصها تاكل فرميجه. كنمشي كنتقدى البنات، والله تنوريكم. والله يا اختي انا قلت لك وريها الثلاجة، قسما بالله الثلاجة عامرة. ها واه وريها هكا الثلاجة. الثلاجة ما مستفاش. لا والله الا مسوحه حبيباتي. ها ما كلشي الجبن ما كاين. الجبن الاخر. نعم تما. ها انتم ها. ها. هذا ديال الثومه كذا واعر. ها هو. خلاص هادي بعدا عاد فتحناها، والله عاد فتحناها. ها الجبن، ها الجبن، ها الجبن، ها الجبن. ما كاينش جبونه. ها الجبونات ها. هذا القشطه الطريه ماشي جبنه. هذيك القشطه. هذا القشطه الطريه انا هاكي رديها لبلاصتو دابا صافي. المهم باش نفهموكم انه حنايا كتعجبنا فيتال. عندك لا لا فيتال كتعجبني. هاكي اختي ردي. حتى هذا راه بنين، حتى هذا راه واعر، غير انا ما اختي خليني هذا تناكل منه شوية. تجيبي هذا سلالك، هذا سلالك، هذا كتحتاجي. كنحتاجو. ديريه في الاخر. ديال الثومه. ما زعما الفرماج هنا، زعما حنايا ما كاينش الاخر. انا عارفه كنبغي نشد ناكل الفرماج. لا زعما الفرماج شنو هي هذوك؟ بقاو واحد جوج حبيتات كولي. ما نقدرش، طلعوا لي فراسي les anchois. كذبش عليك كرهتك. هادو دابا اللي جبتي هاد les huîtres. Les huîtres. Les huîtres هادو زوين. بنان. واعرين مع الليمون. طري. ايوا بطبيعة الحال. جبنا les huîtres مرجانه البنات، طري. وريني ماشي واعر. بحال اللي في والله اختي لا ماشي بحالو. بحال هادوك اللي في مارتي. والله اختي لا بحالو. بصح. والله يا اختي لا بحالو. وصافي ما علينا. Vraiment bien.